Ça arrive ماتشات هكا. Bon، يمكن صعبنا الماتش على رواحنا، كنا نجموا معنا نقتلوا الماتش من الاول، mais كبسة باهيه باش نكبسوا رواحنا ماتشات جايين، وان شاء الله جاي خير باذن الله. بالنسبة لي حاجة عادية بالنسبة ل Bien sûr حاجة عاديه، اما معناها ماتش اليوم معناها فايقنا على روحنا شويه، نوليو ناخذوا الماتشات كما العاده، كما العام اللي فات واللي قبله، معناها كل شيء sérieux. ان شاء الله ربي يوفقنا. برشا كلمات على l'arbitrage السنة باش يكون يتاكي برشا l'Espérance. نجم نقولوا من ماتش اليوم بالحق بدينا نعرفوا اللي l'Espérance attaquée par l'arbitrage. والله ما نحبوش احنا كجوارات، ما لازمناش نخموا في الحاجة هذه. الحاجة هذه معناها تابعه الاداره. احنا ما علينا كان نخدموا على روحنا sur terrain، ومعناها وكل واحد ياخذ خدمته. بعد 4 ايام ماتش بطوله عربيه، يظهر l'objectif الاول تاع l'Espérance؟ والله ما عندناش objectif الاول و objectif الاخر. Les titres كلهم هما des objectifs بالنسبة ل l'Espérance. كل ماتش وماتشو، كل ماتش لازمنا نعطيوه à fond ونربحوا الماتش نتاعنا.